يراهن اتحاد عنابة الناشط في بطولة القسم الوطني الثاني هواة مجموعة وسط شرق إلى فتح صفحة جديدة بعد تعاقده مع المدرب عزيز عباس، وقد وعد الأخير بإجراء تغييرات إيجابية عديدة، وهو ما لقي استحسانا من طرف الأنصار الذين لا يزالوا متمسكين بحلم تحقيق الصعود. المزيد في هذا التقرير لزهير الشطب. اتحاد عنابة يتطلع لفتح صفحة جديدة من خلال استقدام مدرب جديد يتمثل في شخص عزيز عباس الذي تراهن عليه كل بونا لإيقاظ فريقها من النعاس واستعادة الحماس، لأن الصعود هو الأساس. فريق اتحاد عنابة فريق عريق، فريق عنده قاعدة جماهيرية كبيرة، فريق يعني ما يرفضش أي مدرب أي لاعب يحب يكون هنا في عنابة. لازم تدعيمات في الفترة الشتوية مع التربص باش ندخلوا أكثر قوة في مرحلة العودة. المدرب الجديد فتح ورشة لتمرير الإسفنجة على ما فات بإعادة ضبط الميكانيزمات لتصحيح الأمور في قادم المواجهات. نظن الصعوبة فريق اتحاد عنابة هو اللي صعبها عليه روحه شوية، لأنه المنافسين المباشرين كانوا تحصلوا على نتائج إيجابية هنا داخل الديار. احنا نشوفوا باللي الهدف الأول الإبقاء أو تقليص الفارق، والهدف الثاني ولا العمل الثاني اللي راح نركزوا عليه هو نشوفوا اللاعبين اللي نقولوا احنا ما استفادتش منهم فريق اتحاد عنابة راح يكونوا معنيين بالتسريح، ولازم تدعيمات يعني في مرحلة العودة في الأماكن الحساسة. الأنصار ثمنوا هذا الاختيار واعتبروا قدومه بمثابة الخبر السار. احنا أنصار فريق اتحاد عنابة، رانا هنا مع الفريق يعني في السراء والضراء، وبربي ان شاء الله مع المدرب هذا جديد نتمناو كل التوفيق للفريق، وان شاء الله نمحيو الصفحه القديمه ونحلوا صفحه جديده ان شاء الله. كانت هو عوامل ما خلتش الفريق يمشي، الحمد لله مع المدرب الجديد عزيز عباس ان شاء الله يكونوا في الفورمه. اتحاد عنابة يمتلك أحسن ملعب في القسم الثاني بشهادة الجميع، ومع توفير السلطات المحلية لكل الإمكانيات وامتلاكه لأروع جمهور، فالكل يأمل أن يودع فترة الفتور وأن ينهي الموسم بفرح وسرور.